صباح الخير، صباح الرزق والتيسير. ايوا نتوما اختي بديت لكم الفيديو ديالي مع الصباح. هانتوما البنات كنوجد حريشات لوليداتي باش يفطروا قبل ما يمشيو للمدرسه. بالنسبة هنا درت حرشات ديال الشعير، درتهم البنات بالزرع والذرة والشعير، الطحين ديال الشعير البنات، وجمعتهم بما دافي وشوية ديال الخميره، خدمتها خمروا يا اختي فنضتهم الشعير، وكان هذا هو الفطير ديالنا. اللهم ادمها نعمه وحفظها بالزوال. نكملوا الفيديو مع بعضياتنا. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بصحة جيدة وتكونوا هانيين ومهنين وديما 5 5، وتكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله سنة سعيده، اسكاسه مباركين علينا وعليكم وعلى الجميع. الشلوحه اختي ياك. ايوا اش نقول لكم البنات، سنة سعيدة تدخل لكم بالصحة طول العمر، وكاع اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحقق لي. اختي غتبقاو تشوفوني من سنة سعيدة لسنه سعيده. عرفتوا البنات شنو وقع لي؟ شرب ليلة ديال ال bonne année وانا عيانه البنات، مريضه والله. سيمانه البنات وانا طايحة في بالرواح، وهاد la grippe هذا ما نقولكمش دازت عليا. عادي اختي راجلي تا هو طيحته بالرواح، وعادي ولادي تا هما روحتهم، وعادي افنان حتى هي وشد في افنان ما بغاش يحيد صافي كاع. حتى انا البنات نعسني سيمانه والله. عرفتوا راه من النهار اللي قلت لكم البنات ديك السيمانة ديال ال bonne année، كنت صمت داك النهار ال bonne année وصمت الغد ليه، وصمت يعني يومين ومور داكشي صافي وشدني la grippe. شنو نقول لكم البنات، راه صدقت هاد السيمانة كلها ما صمتهاش والله البنات، السيمانة اللي دازت كلها ما صمتش. وعرفتوا انا اختي راني مداركه مع الصيام والله الا البنات دازت عليا، وخصوصا يعني مع الرضاعة ما يمكنليش البنات نشرب اي دواء، فكاين بزاف ديال الدواء ما نقدرش نشربو، بحال دابا اي حاجة اللي غادي تنشف ليا النيف وغتحيد ليا la grippe وكلشي ما نقدرش نشربها. هذا هو المشكل، يعني الدراري يقدروا ياخذوا الدواء وداكشي، انا لا. ايوا شنو غادي ندير البنات، والله الا قضية غير بديك parental simile هي باش قاضيه. المهم اش نقول لكم على غريب وداكشي، شنو نقول لكم عرفتي البنات، حنا جينا على الشارع وحاشاكم كيحطوا داكشي ديال la poubelle وداكشي، عرفتي راه الديور ديالنا ما نقولكمش كي دايرين بالدبان، راه ما نقولكمش والله. جينا على الشارع البنات. ايوا واش غادي نديرو؟ ايوا قلت لكم البنات والله الا جلست السيمانة كاملة هي في المرض وداكشي، نتوما شفتوا الحبوب خرج ليا بالرواحه اختي وحالتي حاله. ايوا قلت اختي اجي نغير النفسية شوية، راه نخرج نتقدر راسي شي حويجات زعما نكسي راسي. عرفتوا البنات راني ما بقاوش يعني عندي الحوايج بزاف صافي، بقاو عندي دوك الحوايج اللي كانوا قدام اللي كنت كنلبس وصافي، يعني موديلات جداد ما كاينش، جويكطات جداد ما كاينش. شنو نقول لكم البنات، بس الجلبات راه شفتوني موضة، يعني ما خيطتش شي جلابه ولا شي حاجة، راني داك العام تلحيت البنات غير مع الحماله صافي، ما كنتش كنخرج كاع وصافي، جاني اكتئاب كلشي تجمع عليا. دابا قلت خليني خصني نوض نخرج نكسي راسي شوية، نشوف شفت جديد عاوتاني، وناخذ حويجات جداد وناخذ سبيبطات جداد وناخذ. ايوا اختي ما يوقفوا عليا الدراري، حتى حنا نتكساو، حتى حنا ميتين بالبرد، ما عندناش الحوايج، ماما خلانا حنا كنموتوا بالبرد. اش نقول لكم البنات، قولوا واش نتوما ولادكم كيديروا لكم هكا؟ عرفتي راه ما نقول لكمش حيحوا عليا، يا ماما انت غير راسك وحنايا خليتينا. قال لك اختي معها البرد شي شوية قاصح هاد الايامات، يا ماما حنايا ما كنلبسوش وحنا ما عندناش الحوايج وحنا حوايجنا هذا وحنا حوايجنا، ولا شفتوا الماريوات تلقاهم مطرطق بالحوايج. ولكن الحقيقة البنات والله الا شوفوا مطرطق بالحوايج، ملي كنبغي نخرجهم معايا شي بلاصة نديهم نلبس لهم شي حاجة كنلقاو ما عندهم والو. اقول لي واش راه انا ولا حتى نتوما؟ والله ملي كنبغي نخرجهم نديهم لشي بلاصة كنلقاو ما عندهم والو، والماريو اللي شفتيه تلقاه عامرة بالحوايج. دابا تبارك الله جاد دغيا بدا كيطوال، صافي صبابطو صغارو عليه، حويجاتو صغارو عليه. ما شنو نقول لكم البنات، عاود لوجين كذلك حتى هو صافي دوك الحوايج صافي بردو، ما كيبغيش الحوايج اللي صغارو على خوه ياخذهم، لا ما كيبغيش، كيقول لك لا انا ما نلبسش شياطه اختي. ايوا اش نقولوا اليوم البنات، راه ما كاين لا شياطه لا والو، كنقول لها حويجات ديال خوك راه انت وخوك بحال بحال، واخا يعني راه دائما لاحظتوها معايا فيما كنخرج كنشري لهم بجوج بحال بحال، يعني راه بحال بحال. مثلا القميجه ديال لوجين صغار تلقى القميجه ديال جاد يعني كبيرة غادي تجي نيشان. ايوا اش نقول لكم البنات، والله الا خرجت كسيتهم هما بقيت انا بلاش اختي. ايوا اش نقول لكم، والله الا البنات لا خويت جيابي شي الجيب ديالي خويتهم البنات خويتهم صافي، رجعت جيابي خاويين. ايوا اش غادي نديرو، الحمد لله على كل حال. كما كنقولوا حنا الفلوس حنا اللي كنديروهم ماشي هما اللي كيديرونا، هذاك الرزق من عند الله سبحانه وتعالى. ايوا اختي، دابا الدراري بداو كيكبروا، الاراء ديالهم، اختيارات ديالهم، حويجات كيختاروا هما، الذوق اللي بغاو. شو هاد الدبانه هادي ما بغاتش تمشي بحالاتها. الاختيارات ديالهم، شنقول لكم اختي؟ واش نديرو دابا؟ افنا مرة مرة كناخذ لها بيجامه هكا، ناخذ لها حويجات، كيخرج عشان بابا يشري لها حويجات بحال هنا، يشري لها وحنا غاديين. دابا الدراري لا، دابا الدراري كيبغيو الاراء ديالهم هما، وكيخرجوا يختاروا الحوايج هما. ملي كيبغيو يهز المابي ويلبس، كيختار هو اللي شنو يلبس. ما غتعطيه شنو يلبس، ما غتختاري ليه. ونشارك معكم ان شاء الله مشترياتي هاد البرد هذا. شنقول لكم، بغينا غير شي شتي واسع البنات. الشتا والو هاد العام، بعدا حنا في خميسات ما كاينش البنات الشتا كاع. انا خديت لهم البنات هاد الكرونات هادو، تريكويات ديال القطن هادو البنات. ما حلوهمش كاع، واقيلا ما قيسوهمش. خديت واحد خديت له 14 وواحد خديت ليه 12. واحد خديت ليها البنات 12. هانتوما معايا كيفاش. واحدة البنات خديت ليه ديال 12، خديت ليه ديال 14. لكم التيكيتا فين هي ديال 14. خديت لهم البنات جوج ديال التريكويات، جوج جوج، واحد gris واحد gris مغلوق. هادشي البنات اللي كنلقاو حنا دابا هنايا عندنا في مصر ما كاينش. حنا عندنا غير واحد السيد واحد اللي في 15 يمكن كيبيع هادشي، هو اللي كاين واحد. خديت لهم هادشي كيف البنات، انا نشارك معكم بس غير نحلهم. انا راه خديت ليهم بلا قياس بلا والو، رانا اليوم صايمه البنات، والله الا صايمه. خرجت شريت لهم الحويجات وجيت صافي. خرجت شريت لهم الحويجات اختي وجيت، ما قاده لا باش نخرج البنات ولا شي حاجة. خديت لهم البنات هاد التريكويات هادو ديال اللوجين، نتوما البنات غير ديال القطيطن. عرفتوا دابا البنات عندهم بحال هادو العرام، ولكن صافي une fois كناخذ ليهم هاد العام الجاي صافي كيبردوا، ما كيبقاوش يسخنوهم كاع. ايوا خديت لهم البنات، هانتوما خديت لهم هادو، خديت ليه هو جوج في هاد اللون وفي هاد اللون هذا، يعني خديت ليهم هو في هاد اللون وفي هاد اللون هذا. وخديت الخو حتى هو يعني نفس بحالو، حتى هو خديت ليه. شوف البنات عندنا المريضة كتسحبنا. وخديت الجاد حتى هو، هانتوما البنات خديت ليه هذا في الكري ديال 14 عام. خديت له حتى هو يعني في هاد الكري مغلوق. ايوا البنات قلت لكم خديت لهم جوج ديال التريكويات هكا دايرين، وخديت لهم جوج ديال الكورونات تاعهم، جوج الكورونات البنات. جوج ديال الكورونات بحال هاد الشكل هذا. عرفنا راه حبيت ما تسكت اليوم بحال هادو البنات. خديت ليهم جوج. اختي فين ما نجي نهضر في الفيديو تقول لك لا افنان حتى انا ندير لك البصمة ديالي في الفيديو. ايوا البنات انا بغيت نشارك معكم غير المشتريات ديالي ديال وليداتي. المهم اللي مازال اختي ما كساتش وليداتها في هاد البرد نوض تكسيهم. كما شفتوا معايا انا خديت ليهم دوك التريكويات، خديت ليهم البنات السراولات ديالهم. المهم كل واحد في وليداتي خديت له جوج، وخديت لهم البنات التقيشرات هادو البنات، خديت ليهم جوج في الزرق وجوج في القهوي، يعني كل واحد فين حاولت نختلف ليهم اللوينات. هنا البنات خديت لهم هاد الكيلوطات هادو، فيهم 3، خديت لكل واحد فيهم 3 البنات، نفس اللون وكل شيء غير taille مختلفة. بالنسبة للوجين كناخذ ليه 12، وبالنسبة للجات كناخذ تبارك الله 14. والبنات هادشي البنات اللي خديت ليهم. واش غادي نديروا البنات؟ نعافروا معاهم شوية. راه كيقول لك اختي ما خديتي ليناش ما خديتي ليناش ما خديتي ليناش. هانتوما البنات التقيشات اللي خديت لهم نوعت ليهم وصافي. المهم جات خديت له في القهوي، ولوجين خديت ليه هاد الزرقين هادو. جدى البنات حاولت ناخذ لهم اللي كبار شي شوية البنات على لوجين، حيت جدى تبارك الله رجليه كبيرة، وتا هي يعني هو كبير على لوجين، واخا ماشي بيناتهم بزاف، ولكن المهم كبير هو مسكين عليه بشي عامين البنات ديال الفرق بيناتهم. ايوا اختي، ها الاختيار ديال جاد. ها انتم البنات، ملي مشيت ناخذ ليه السباديله قال لك انا اللي غنختارها، واختار هاد الكبرى، هذه هي اللي بغا. ايوا البنات، هذه هي اللي بغا. اش غادي نديروا لهم اختي؟ اختيارهم واللي بغاوها، الحمد لله ما حدنا بالحياة نشريو لهم داكشي اللي قدينا عليها البنات. ايوا انتم، هذه هي السبرديله اختي اللي بغا جاد. قال لك ماما هذه هي اللي بغيت. قلت له شنو بغيتي يا ولدي؟ قال لك صحابي كلهم عندهم. والله البنات الفنين صراحه، انا كان كيصحابني راه ثقالين، من هزيتهم البنات كنلقاهم خفافين وزوينين، يعني حتى في الشكل ديالهم زوينين. ايوا المهم بصحتو راحتو اختي، بصحتو، دخل عليه بالصحة وطولة العمر. وخديت لهم البنات، ها انت هاد السبرديله كما مازال كنشاركها معكم. هنا راني حبست البنات الفيديو من الصوت، حيت افنان كانت كتبكي، وانتم راكم عارفين اختي الصوت ديال البكا في الفيديو وداكشي غيزعجكم وداكشي، فحاولت نهضر لكم audio انا، واخا اختي ما بغاتش تسكت. هانتوما، فين ما نجي نمونطي الفيديو تبقى توجغط عليا، فين ما نجي نمونطي الفيديو كتقول لكم انا راني كاينه، انا راني كاينه مع ماما. ايوا لا يخطيهم علينا البنات، لا يخطينا عليهم. وهنا البنات شاركت نوريكم عاوتاني شنو خديت للوجين. البنات، لوجين خديت له سبرديله اخرى مختلفه، New Balance ولكن شكل اخر. صراحة كاع السبرديلات اللي عند لوجين كلهم New Balance، كلهم مختلفين غير في اللوان البنات، والله الا غير اللوان. المهم هنا لوجين راه ضحكت عليه، راه هو كان باغي الكوبرا بحال خوه، ولكن البنات عرفتي الكوبرا راه غالية شويه، فاختي ما قديتش عليها البنات. يلا خديت وحده وقلت لها ان شاء الله الشهر الاخر وناخذها لك، وخديت لوجين غير هادي. ايوا واش غنديروا البنات؟ ماشي يعني ما هما ماشي خارجين غير السبرديلات، بغاو البنات سبرديلات، بغاو سبرديلات، بغاو البنات كيطمات بغاو. ايوا باش ناخذ لهم كلشي في دقه واحدة قاصح الحال. ايوا اش غادي نديرو؟ ولا خطينا عليهم ولا خطيهم علينا. هانتوما البنات، هذه اللي خديت ليه وشاركت معكم. الكيطمات فنينه البنات، فنينه البنات الكيطمات اللي خديت ليهم، والله الا فنين. زعما اللي يعني بغى شي حاجة سخيخنه لوليداتو، فوالله الا فنينه البنات. انا راه خديتو مع السيد اللي شاركت لكم معاه بالنسبة للوجين. اما جاد فراه خديت ليه من دوك الحوانت هكا اللي في ال château، اللي ديال كيبيعوا الحوايج ديال الدراري، من عندهم البنات خديت الجاد. اما لوجين فخديت ليه من داك الحانوت ديال الدراري الصغار اللي كنت شاركت معكم عند عبد السلام، من عنده البنات خديت ليه. شوفوا معايا هاد الكيطمات فنين البنات، والله الا فنين. شوفوا مقطنين من الداخل، يعني راه ملي يلبسها ما يحش بالبرد، منين يلبسها ما يحش بالبرد. ايوا البنات، هانتوما شوفوا معايا هاد الكيطمه هادي كيفاش دايره. وخديت ليهم البنات الكيطمات هادي، خديتها اللوجين، خديت ليه في الكحل، وخديت له البنات، شوفوا هانتوما ال capuchon ديالها زويونه البنات ومقطنه من الداخل، وخديت له حتى في ال gris باش هكا يبدل بيهم. قالت لك حتى انا. ايوا خديت ليها البنات جوج، جات خديت ليه جوج ولوجين خديت ليه جوج، غير مختلفين في الشكل البنات. ايوا اختي، جا لوجين بغا باش يسخن، خديت ليه باش يسخن. اما جاد قال لك لا، سخني غير انتي، انا بغيت حاجة اخرى. هانتوما البنات، هادي في ال gris، عنده صراحة اللوينات البنات وكلشي، غير انا وليداتي حيت كيدغيا كيوسخوا الحويجات مع المدرسه، مع داكشي دفعني ندفعك، ها هو طاح، ها هو. المهم ضروري كيجيب حويجاتو في النهار، راه كيجيبهم موسخين. فالبنات راه كاينين اللوينات، انا خديت له غير هذا اللون باش يجيني يعني ساهل في التصبين وداكشي، وخديت له الكحيحله. ها انتم البنات شوفوا معايا. خديت له الكحيحله، خديت له هاد الكريه. المهم بالنسبة للكحيحله البنات راه خديت له 14 عام، جاتو مزيره شي شويه. خديت ليه هاد الكريه هادي راه كبيرة شوية على الكحيحله، قلت انا باش هكا يكون مرتاح فيها، حيت بنت لي الكحيحله ملي لبستها ليه جاتو شوية مزيره من ال capuchon البنات جاتو مزيره. هنا راني البنات كنمونطي لكم الفيديو حدايا افنان، انتم عارفين اختي هاد الساعة هادي ما كاين الزيار مع افنان. وعرفتوا البنات الدراري جالسين دابا، جالسين البنات دابا راه عندهم شي امتحان ديال 6 جالسين. ايوا واش غادي ندير؟ وعندنا ما نديرو اختي، الصبر معاهم. والله الا البنات العيا، وعرفتوا انا كنصوم راه اللي ما كلها كنصوم فيها. ايوا اختي ما حاشين قبل الدراري، ما حاشين قبل لا افنان. ايوا الحمد لله على كل حال. وهنا البنات نشارك معكم الكيطمات اللي خديت الجادو، فنيونين البنات هما، فنيونين البنات زويونين. هانتوما شوفوا هاد الكتمه هادي عاوتاني، غير هما البنات رقاق شوية، يعني ماشي بحال الاولين اللي وريتهم لكم مقطنين، هادو رقاق شوية ولكن اختي زايدين في الثمن. نتوما عارفين دابا الحوايج البوتيكات ديال الدراري كيبيعوا بالغلا. ايوا هو تبارك الله كبر وكيقول لك لا ماما، هو بغى ذوقو، يعني بالنسبة للوجين كناخذ اللي بغيت انا. جاد لا، جاد بغى هو ذوقو واختياره هو وداكشي اللي عجبو هو. ايوا بصحتو اختي، بصحتو داكشي اللي بغاة نشريوه له طول ما حنا بالحياة. انا كنضربو تماره غير عليهم البنات. ايوا اختي خدت لي جوج حتى هو بحال البنات نفس الشكل، قلت خليه ياخذ اللي بغا. جاوها البنات هادو نيشان، ما فيهم ما يزيد يكبر ما فيهم ما يزيد يصغر، نيشان نيشان البنات اللي خديت ليه نيشان. ايوا شنو نديرو، ها نتوما شوفوا معايا هاد اللوين فن البنات، هاد اللوين gris مغلوق زويون. بالنسبة للحوانت ديال الدراري الناس ما لقيتش عندهم يعني بزاف، لقيت عندهم هاد اللون ال gris والكحل والباج. فمنين فكرت اختي قلت الباج ما غاديش يليق مع الدراري، حيت الدراري ماشي هما البنيات، البنيات كيحاولوا، الدراري لا، الدراري كيكرفسوا. وشاركت معكم البنات هاد الشكيلات هادو، شوفوا معايا والله الا جاو زويونين حتى في اللبسه جاو احسن كاع، والله الا في اللبسه جاو احسن ما نقول لكمش البنات، جاو احسن كاع، وزعما الشكل ديالهم زويونين. ايوا خليت لهم الاختيار البنات. بالنسبة للوجين يعني كنشري ليه انا الاختيار ديالي، بالنسبة لجاد كيبقى الاختيار ديالو هو. ايوا اختي شوفي حلال عليهم فليساتي اللي كنت غنتكسب بهم انا، مكتبين لهم هما بصحتهم وراحتهم، الله يخليهم ليا يا ربي. ايوا واش غادي نديروا البنات؟ قولوا لي واش نتوما كتسمحوا في راسكم ولا وديتوا وليداتكم؟ راه حنا اختي ضاربين تماره وصابرين على شحال من حوايج، على ديتهم فالهلا خطينا عليهم والهلا يخطيهم علينا، الله يخلي يعطينا مناش نعطيهم، مناش نكونوا بيهم مناش نكونوا بيهم. هانتوما لاله افنان حتى هي كتسمعكم صوتها وتسمعكم تبجغيط. وهنا البنات خديت ليا حتى انا، خرجت خديت ليا واحد les bottes البنات، المهم غير خفيف. هذا البنات كيجيني انا عملي، يعني مع افنان، مع ال poussette، مع كني كنبغي نمشي بها للجلبه ولا شي حاجة، ولا كنبغي نخرج نتسخر، كيجيني هذا خفيف، يعني ما كنبغيش شي حاجة اللي ثقيلة. خديت البنات غير هذا زويون وخفيف البنات، والله الا خفيف، ويعني حتى الثمن ديالو مناسب. ايوا البنات انا كانوا كيعجبوني ناخذهم في الوان، انا مؤخرا مده شريت شي حاجة زعما الصراحة من داك les bottes اللي خدا ليا راجلي ملي كنا في الرباط، من تما البنات ما خديت شي حاجة، صافي تلهيت غير مع الدراري. نتوما عارفين مصاريف ديال الدراري، خاص مدرسه، خاص القراية تاعهم. دابا ولاو كيقول لك لا ماما هذا lunch box بغينا هادي وهادي وهادي. المهم تغيرات اختي الوقت، ماشي بحال اللي كان. حنا كنا اختي كنتجمعوا على طبيسيل واحد ونتغداو فيه وناكلو وصافي، اللي قسم الله واللي كان في العشاء هو هذاك. دابا لا، قوات الاختيارات، زيد لاله افنان عاوتاني مع الحليب و les couches. ايوا اختي صافي راه رشينا، والله تا رشينا البنات. شوفوا انتم بدينا كنكبروا، ما شحال هادي والله ما نجلس اختي، خاصني كل مرة ناخذ الجديد وكل مرة ناخذ حويجات زوينين. ايوا اختي منين تزوجنا صافي صبرنا وعايشين بداكشي اللي مقسم الله. وخديت ليا البنات انا غير شي كولونات، المهم شي كيلوطات البنات وشي كولونات صافي. المهم كولونات هادو البنات خديتهم عند داك السيد ديال الفوق اللي كيبيع الحوايج ديال الجملة وداكشي. المهم البنات شوفوا هادو فنين، والله الا البنات فنين مقطنين اختي، اللي بغات شي حاجة مقطنه. المهم هاد الكولونات هادو البنات كيتلبسوا حتى بحال لعبه، يعني حتى مع الكسيوات وداكشي، واللي بغات تلبسهم تحت الحوايج عرفتي راه كيسخنوا وزويونين البنات. شوفوا كي مقطنين. خديت ليا البنات غير جوج، وخديت ليا حتى انا شي تقيشرات وكيلوطات وصافي. المهم غير خطفتو صافي، ماشي شي حاجة اللي خديت. المهم كنت ناوية اختي انا نتكسى ساعة ما كتبش الحمد لله. المهم كتب لوليداتي، هذيك الدنيا وما فيها. ايوا البنات قلت نشارك معكم هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم الفيديو. على اي حاجة حطيتها لكم راه كتوافقوا ليا عليها، وشكرا لاي واحد يدير ليا قليب. ودخلوا دابا ديروا ليا قليبات اختي، والناس اللي اول مرة يشوفوا القناة ما ينساوش يضغطوا على زر الاشتراك باش يوصل لهم الجديد، ويديروا ليا abonner اولا subscribe على حسب كل واحد او تليفون ديالو. ونتمنى يعجبكم الفيديو. مازال نشارك معكم النهير ديالي وداكشي اللي وجدت في الفطاير ديالي، وخليكم ما تمشيو فين. هنا البنات ما نسيتش افنان. افنان تبارك الله عندها الحويجات، عندها البيجامات البنات ديال الدار وعندها ديال الخريج، يعني تبارك الله عندها الحويجات. وهنا البنات شريت لها انا اختي هاد المونيكا هادي poupée، شريتها لافنان. ساعة البنات خافت منها، شريتها لها كتلقى الموسيقى وكلشي. وخديت ليها اختي هاد الصباره، ساعة غير سمعتها يا اختي كتغوت وخافت منها. ايوا البنات قلت انا خليها يعني واحد شوية غادي تولف عليهم. ونزيدكم واحد الحاجة البنات، ديك المرة في الفيديو ديال البرانه لقيت واحد ال commentaire المهم نبغي غنجاوب عليها الناس، واخا ديك الكومونتيرات ما كيهمونيش انا، مادام كنفتح ال commentaire اللي قال شي حاجة زوينة الف مرحبا، واللي قال خايبة حتى هي الف مرحبا، سمعوا عسل على قلبي. قال لك الله يعطيك انت وراجلك. نجاوبك اخويا انت اللي كتب شي commentaire، يعطيني انا وراجلي كان الخير ليا وليك، ولكن اللي كان الشر ليك انت بوحدك. قال لك الدعوة ولادنا في راس كلها كدو، انا ما جبدتك ما اذيتك ما كليت لك رزقك ما كليت لك فلوسك باش تقول لي الله يعطيك انت وراجلك. الله يعطيني انا وراجلي الخير والرزق والتيسير باش نعيشوا وليداتنا وناكلوا وليداتنا، وحتى شي واحد ما كنهزو من جيبو، اللي كنهزو من جيبو يجمع جيبو. انا اختي كناكل غير رزقي، وكما خلاو راجلي الحمد لله خدام، يعني ماشي محتاجين لشي حد باش يعطينا. هادشي اللي كاين البنات. انا اللي قال لي تعطيك انت وراجلك اخويا، الا كان الخير ليا وليك امين، ولا كان اخويا بغيتي شي حاجة خايبة ان شاء الله تجيك اخويا انت واللي عزيز عليك كما جبتيني انا وراجلي. هادشي اللي بغيت نقول لك، انا يعني ما اديت شي حد وما اديت شي حد، انا كنحط الفيديوهات وانا ضاحكة وفرحانه وكندعي معكم في الاول الفيديوهات، وكنقول يا ربي يا ربي كاع اللي كيتمنى شي حاجة وكيشوف هذا الفيديو، نبغي نقول لك يا ربي يا ربي تحقق لك داكشي اللي كتمنى ان شاء الله. اللي بغات اختي تتزوج الله يسهل عليك ويجيب لك ربي شي رويجل اللي يكون اختي همه وشال اللي يجيك اختي كما خلاها على داكشي اللي كتمنى ان شاء الله فيه. واللي بغات اختي وليدات الله يرزقها بالذريه الصالحة، اللي بغات الخدمة الله يسهل عليها، واللي بغات دير شي دويره الله يسهل عليها يا ربي ويسهل علينا حتى حنا معاها. والله البنات انا راه امنيتي ندير غير شي دويره هكا صافي نخرج من الكرا، عرفتي رانا تقهرت بالكرا البنات. وهذا البنات هو الفطير ديالي. هنا هزيت الحليب البنات عاد غادي نفيضو، وهنا البنات غير جوج مخمرات، المهم ليا انا وليداتي راه هما غيديروا معايا ال goûter. جبت غير جوج البنات، جوج ديال ميلفوي حيت جاد ما كياكلهاش، غناكلها غير انا والوجين. والبنات بريريت ديال اتاي اختي فليو، الحليب غادي نفيضو، درت البيض كيتسلق، درت واحد الطويجن غير صغيور البنات ب la dinde والحمص، كنحماق على هكا الدجاج مع الحمص كيجي زوين البنات يلاه درتو كيطيب. والبنات هذا هو العشيوه ديالنا. المهم البنات هنا خديت القطبان، درت القطبان ديال la dinde، والكفته غادي نديرها هكا شوية وكبيده، والله يجعل البركة البنات، اللهم اديمها نعمه اختي وحفظها من الزوال. هذه البنات هي العشيوه ديالنا، صراحة هذه هي العشيوه اللي كيحماقوا عليها وليداتي. صافي ملي كنشوي لهم البنات غير الكبيده كنشويها هكا في المجمر، كنشوي الكفتة، كنشوي داك la dinde. صافي البنات هذيك هي عشيوتنا اختي، وان شاء الله الغد لينا نصبح صايمه. والله يتقبل مني ومنكم كاع الناس اللي كيرضوا الدين ديالهم، الله يقبل لكم يا ربي يا ربي يا ربي. وقولوا لي اختي شحال بقى لكم دابا ديال الدين، انا ما بقى لي والو ان شاء الله، وانتم البنات اشحال بقى لكم. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساونيش باللايكات، شي كومونتيرات زوينين. الناس اللي اول مرة يشوفوا القناة ما ينساوش يضغطوا على زر الاشتراك باش يبقى يوصلهم الجديد. وعافاكم خلوا لي شي commentaire زوين ولو غير قليل من عندكم، ونتلاقاو في فيديوهات جاية ان شاء الله. bye bye.